منتظرين مباراة كبيرة، ملحمة كبيرة بملعب جميل، بحضور جماهيري كبير. أنا أعتقد يوم غد كلمة السر لاعبين الوسط. لاعبين الوسط متى ما كانوا لاعبين الوسط المحاورة جيدين في الفريقين فهم راح يكونوا كلمة السر الكبيرة، لأنه اللاعبين الوسط هم من يخففون الضغط على اللاعبين المدافعين. جاسم باكر بس ما ذكرنا انها اهم مباراه بعد مباراه البطوله هذه تعتبر. واتفق ويا اخوي نشأت، وطبعا باكر مباراه ثانيه بعد حتى نتكلم عن نجوم البطوله الصراحه خالد، بين اكرم عفيف ويا التعمري. بالنسبه لي راح تكون مباراه ثانيه بينهم وبين بعض. باكر المفصل النهائي، يعني اتوقع خالد انه نهائي عربي اسيوي بنكهه اوروبيه ان شاء الله، على الجماهير والحضور وعلى الملعب. انا اتوقع ان هذا النهائي العربي اكثر نهائي عربي راح يكون بالتاريخ مشاهده لايف، اللي بالمدرج وعلى الشاشات اللي حاطينهم. الكل خالد من جميع دول العرب اللي قاعد يحضرون بس يبي يحضرون هذا النهائي. الكل يحب يحضر بالوقت هذا، وخاصه خالد انه باكر ان اللعبه ان شاء الله راح تكون حلوه، لان الجو يساعد، الاجواء الرياضيه، قاعدين بمدينه رياضيه، عاشوا الاجواء اكثر تقريبا من فتره طويله، شهر تقريبا. فحق هذا اليوم كل اللي عايشينه احنا، اللي عاشوه الجمهور والاعلام كله حق هذا اليوم. باكر باتجاه العالم كله العربي والاسلامي والعالم كله حتى الاوروبي على مباراه النهائي، وان شاء الله نشوف نجوم اللي تعودنا عليهم يظهرون باكر بالنهائي. خالد تسمح لي بالدور ليه؟ حلو يا اسطوره. شو تقول؟ خليك من الاسطوره، كلم نفسك احسن. كلم نفسك عشان ما يضيع الوقت. بعدين اوكي طبعا نهائي مفاجئ، طبعا متوقع لفئه وغير متوقعه لفئه اخرى. عشان متوقعين بين المنتخب القطري يعني يوصل، ولكن المنتخب الاردني فاجئنا في اداء والاسلوب اللي طبعا واجهناه في هذه البطوله. منتخب قوي، عنده مدرب متمارس، مدرب عرف يقرا المباريات. الفريقين واجهوا صعوبات، المنتخب الاردني والمنتخب القطري. المنتخب الاردني مع كوريا، المنتخب القطري الاصعب لعب مع منتخب ايران اللي هو دائما الحاضر في البطوله والمرشح القوي طبعا في البطوله. نعم كوريا اصعب من ايران. لا انا برايي ايران اصعب، لان ايران عنده القوه، لان كابتن عثمان المنتخب القطري لعب مع منتخب ايران في البطوله الرباعيه في الاردن صحيح، وكان فايز عليه طبعا. فالمنتخب القطري تحدى منتخب ايران في هذه المباراه. الكوري حلم يعني هو. نعم هو بفزعلك شوي، بفزعلك لانه يقول لك الكوري اصعب. نعم يقول لك الكوري اصعب. شلون يا عثمان؟ شلون كان الايراني اصعب؟ الايراني اصعب لان شوف كوريا السنه ما توفقت بمدرب جيد اللي هو كلينزمان، يعني سيء للغايه. دائما يرجعون في الدقائق الاخيره في الفوز عطفا على اداء اللاعبين، يعني شوفوا نفسهم تاخروا، يعني مش شخصيه فريق. مرتين يرجعون هاي تعادلوا مرتين وخسروا مره، فنتائجهم سيء للغايه. كوريا يعني اللي قدموه هذا الموسم اذا جاز التعبير في بطوله كاس اسيا سيء للغايه. اول مره اشوف هذا الفريق بهذا المستوى، يلعبون فقط 30 دقيقه الاخيره و20 دقيقه الاخيره صحيح. بس